Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Et Inch'Allah, je vais vous présenter le langage XSLT. Donc, نبداو بواحد petite introduction. Donc, l'introduction, je ne fais rien. On sait que les langages XML et XML schéma permettent de structurer et d'organiser des données. XSLT va nous permettre de définir des transformations pour modifier et présenter les données de documents XML. Donc, déjà, je finis l'XML, XML schéma, je vais organiser les données. Par contre, XSLT, je vais dire des transformations. C'est-à-dire, l'entrée, qui connaît un fichier XML avec un autre fichier, pour la sortie, qui est la présentation des données. Donc, il va jouer le rôle de CSS avec l'HTML. C'est XSLT. La transformation de l'ordre qui est la présentation. Très bien. Donc, XSLT ne permet pas vraiment d'écrire des algorithmes, mais plutôt de spécifier des transformations à appliquer. Elle est basée sur un paradigme récursif. Donc, on va la récursivité, on va appliquer, Inch'Allah, les diapositives. On passe. Je vois le fonctionnement mondial. Donc, on a un processeur XSLT. Donc, je ne sais pas le processeur XSLT. Ça, normalement, on a besoin pour produire un fichier, soit XML ou HTML ou texte, l'entrée, le processeur XSLT, il a besoin de deux fichiers. Un document XML, un fichier XML, ou un autre document XSLT. Le fichier d'extension, c'est XSL. Ce qui est un analyseur XSLT qui est intégré dans le navigateur. On a la programmation côté client. Les processeurs XSLT qui stockent les serveurs, on a intégré dans les navigateurs. Pour l'instant, les navigateurs ont fait le processeur XSLT. Qui met le processeur XML en même temps le processeur XSLT est intégré. ولكن هو ما كيتعاملش هذا البروسيسور اكس تي ما كيتعاملش مع الفيشي مباشره كي تكستويال. حنا نورمالمون اون فا اكريغ دي تكست. ملي كنكتبوا ان فيشي اكس ام ال داك السانتاكس راه سي دو تكست ميم بور لو فيشي اكس اس ال. هو كيتعامل مع لي زارب. سيدير اش كيدير هو اول اوبيراسيون قبل ما يدوز هاد القضيه ديال لا ترانسفورماسيون اش كيدير كيترانسفورمي بعدا لو فيشي اكس ام ال اللي هو تكست كيحولو للدوم دوكيمنت اوبجيكت موديل كيخدم بلاها. كذلك كنمشيو للفيشي اكس اس ال حتى هو كيترانسفورميه لواحد لا هي كيكونوا فيها لي ريغل ديال الاكس اس ال تي كي سون بازي سور دي اكسبريسيون اكسبات. دونك لاحظتوا معايا هنايا راه غير باش نيتيليو هذا اللونغاج شحال حاجه لي بريروكي شنو خص يكون عندنا. خص تكون عندنا دي كونيسونس في اتش تي ام ال و سي اس اس وفي الاكس ام ال. هادشي كامل خص يكون عندنا بليس داك لي نيمز هذاك لا تكنيك ديال النيم سبيس. هادشي غنشوفو من بعد. Donc, une fois qu'il y a la transformation, من texte للدوم كذلك بالنسبه لهذاك الدوم عاد كيدوز للتريتمون عاد كيتريتي هذا لو كوبل كامل هاد لي دو زاب كيتريتيهم وفي لا سورتي هذا بحال شي موتور سيدير بحال قلتي اون فونكسيون فيها دو بارامتر خصك تعطيه دو بارامتر ها اكس ها ايغريك وفي لا سورتي هي اللي كتخرج لنا الريزولت. سيدير تعطيه في البارامتر الاول هي لاغ الدوم والدوزيام بارامتر تعطيه هو لاغ ريغل دو اكس ال تي وفي لا سورتي يعطيك واحد لاغ دو سورتي حتى هي كتخرج لاغ وهاد لاغ دو سورتي عاد كتبقى على اون اوتر اوبيراسيون كتسمى لا سيرياليزاسيون. وهذا لا سيرياليزاسيون على حسب انت شنو ديكلاريتي. الا ديكلاريتي في الاول حنا غنشوفوا اون انستركسيون دو بريمير نيفو سميتها اكس اس ال تو بوين اوتبوت. سي تو ديكلار بلا الفيشي السورتي ديالك غيكون اكس ام ال دونك الدوكيمون السورتي غيكون اكس ام ال. الا ديكلاريتي اتش تي ام ال غيكون اتش تي ام ال. الا ديكلاريتي التكست غيكون دونك هاد ثلاثه اللي عندنا. بطبيعه الحال كاين ان اوتر كاين واحد اخر ما هضرتش عليه بزاف لان ما عندكم il dépasse votre niveau. كاين لو اكس اس ال فو فورماتين اوبجيكت. هذا باش نهضر عليه ان هو كيعاوتاني نو برودوي دي فيشي بي دي اف. هذاك صالح غير لامبريسيون وما عندكمش البروغرام. دونك حتى لا شفتوه في الويب ولا شي حاجه عرفوا هذاك راه ما عندكمش البروغرام صا مارش. دونك هذا هو لو فونكسيونمون ديال هذا اللونغاج. اون باس هذا اللونغاج شنو فيه. شوفوا كيلكو ديفينيسيون. ياك اكس اس تي اي ان دوكيمون اكس ام ال. دونك هذا الاكس اس تي راه ماشي بحال لونغاج اكس بات راك شفنا واخا فيه اكس بات اكس ام ال بات وقلنا XPath c'est pas un langage XML. Par contre, le XSLT est un document XML. بمعنى شنو معناتها؟ خصو il doit respecter la rigueur d'écriture ديال le langage XML. وحنا شفنا la rigueur d'écriture خصو يكون bien formé validé. بمعنى شنو ملي قرينا XML خص تكون عندنا une déclaration XML في الكام اللي بغينا نكومونسيو لو فيشي c'est-à-dire le prologue. دونك دي حتى هنا في الفيشي XSLT la première instruction خص يكون عندنا هو البرولوج. وعندنا اون اوتر ريغل هي خصها تكون عندنا لا راسين تكون اونيك. بالنسبه للاكس ال سي غتكون لا راسين ديالنا اللي هي اونيك عندها سي لو مون ستيل شيت.
Deuxième point, les médecins, il faut ensuite définir un namespace. Mais je بالنسبه للاكس ام ال schéma, كنديروا الاكس ام كنحطوا كاع لي مو ريزيرفي ديال اللونغاج كيكونوا في واحد يو ار اي وكنديروا كنبريسيزي واحد ايدونتيفيكاتور اللي كنسميه سوا اكس اس ولا اكس اس دي وكاع داك لي مو ريزيرفي ديال اللونغاج كنبريفيكسيون داك البريفيكس دو ميم حتى اكس اس دي دو فاسون سيميلير غنتعاملوا بحال نفس الطريقه غنديكلاري في الاول النيم سبيس وغنسميو اكس اس ال. Dans notre exemple, tous les balises XSL commençons par XSS. كاع لي مون ريزيرفي ديال هاد لونغاج اكس اس ال خصهم يتبريفيكساو بهاد لو مون اكس اس ال. Ça marche. Donc, tous les principaux navigateurs prennent en charge XML et XSL. Donc, on va faire de la programmation côté client, puis maintenant, on va faire le navigateur. Je laisse tu شي حاجه حيت كاين ساكسون وكاين d'autres بروسيسور هذوك كيكونوا في السيرفر. حنا غنخدموا دابا غير كوتي كليون. puis maintenant غنحتاجوا غير النافيغاتور والنافيغاتور لا البروسيسور اكس ام ال ولا البروسيسور اكس ال اللي انتيغري كاين فيه غنخدموا. Ça marche. دونك هادشي اللي لاحظتوا معايا هذه هي الفورما ديال الفيشي اكس اس ال. دونك شنو هاد لا بريمير لين هذا هو البرولوج سي اوبليغاتور. ها هي درت لكم برولوج ولو حتى الكومونتير لاحظتوها الكومونتير ما كاينش ديروا حتى هو الفوق واخا الكومونتير كديروا تحت بالنسبه لي حتى هو راه سي تن سي واخا البرولوج كيعني ان راه هذا هو البرولوج راه خصك ديروه هنا ولا ديرو اون بار حتى شي انستركسيون ما تكون قبل من البرولوج. هادشي شفناه في ليكسام اللي راه سي اون ريغل. لا دوزيام ريغل لا ريغل ستيتشيت دوا اتر اونيك بمعنى هاد لا غاستين ستيتشيت في الفيشي كامل راه خصها تكون غير مره واحده حيت سي اون غاستين غنديروها هنا وهنا وعاد من بعد النيم سبيس. بلا هاد النيم سبيس هذا هو اليو اي اتش تي تي بي دو في اور 1997 اكس اس ال ترانسفورم. هذا هو اليو اي ديال هاد اللونغاج بمعنى هاد ليدونتيفيكاتور اكس اس ال اي مو ريزيرفي دو لونغاج خصو يتبريفيسي من وما فيهم هاد لا غاسين. دونك سي تشيت سي ان مو ريزيرفي دو لونغاج لاحظتوا حنا بريفيكسينا بالاكس اس ال كما شفنا في الاكس ام ال شيما. ما كاينش شي حاجه جديده عليكم راه ديجا خدمنا الاكس ام ال شيما نفس الطريقه. في الاكس ام ال شيما كنا كنديروا اكس اس دي دابا غديروا اكس اس ال. Ça marche. هادشي اللي كاين في الديال. On passe. ندوزو للبرانسيب ديال اللونغاج شنو فيه. Pour transformer un document XML en un autre document XSLT, le transforme en arbre d'instance. Je vais appeler qui transforme sous forme des arbres. Il commence par traiter la racine du document qui donne la racine, puis applique des transformations récursives. Ne par ne. Rappelez-vous que je connais le langage, c'est les fonctions récursives. Je ne sais pas les fonctions récursives. Ce sont des fonctions qui appellent elles-mêmes. احنا ما عندناش هنا فونكسيون عندنا هنايا ريغل دو ترانسفورماسيون. هنا غنشوفوا ريغل دو ترانسفورماسيون ريكيرسيف سيتي حتى هي كتبقى تعيط راسها سيتي غنخدموا بهذا الميكانيزم ديال الريكيرسيفيتي وحنا نشوفوها. chaque transformation a une transformation aussi appelée template. S'appuie sur trois mécanismes pour écrire le document de source. احنا غنشوفوا هاد الميكانيزم اللي كاين البوش. Le mécanisme push il permet au processeur XSL d'écrire directement dans le fichier de source. بمعنى une fois كنستعملوا هذا الميكانيزم push le processeur XSL ما كيحتاجش لو فيشي XML كيشد كاع داكشي اللي كتخدم ديريكتومون داكشي اللي كتكتب في الاكس اس ال ديالك مباشره كيحطوا في فيشي سورس بمعنى راه ما كياكسيديش كاع الفيشي. الا كان عندكم شي ترانسفورماسيون غنستعملوا غير الميكانيزم بوش حنا غنحتاجوا غير الفيشي اكس اس ال ما يحتاجش في الاكس ال. دونك هذه ميكانيزم بوش حنا غنشوفوها في لي زيكزامبل. ولا كانت عندنا الميكانيزم دوب عندنا الميكانيزم بول il permet au processeur d'utiliser le fichier d'entrée XML. هنا لا c'est une obligation غيستعمل le fichier XML. شنو غيدير l'extraction il va extraire les valeurs مشينا pour écrire dans le fichier source كيدير l'extraction من الفيشي XML وكيحط داك لي زانفورماسيون اللي دار لهم l'extraction كيحطهم في الفيشي source. 3 وكاين نافيغاسيون permet au processeur de naviguer dans l'ordre de document XML. دونك اش كيدير كيمشي للفيشي XML وكيدخل لاغ الدوم ديالها وكيبدا النافيغاسيون من لاغاسين هو هابط كيهبط منه هنايا وكعارفين لينو الا كانت عندهم لوكيرونس بزاف كيبدا من ال1 و2 و3 كيبغى غادي جوسكا لي فين. Ça marche. Donc دونك حنا نشوفوا هاد الميكانيزم واحد بواحد. XSLT est un langage XML dont la racine élément c'est et le premier élément est output. Donc un output qui permet de préciser le type de fichier de sortie. Donc on sait هاد output بحال حنا في اللونغاج سي فاش كنا كنديروا ديال انفلوت خصك امبورتي لو فيشي داك. دونك هاد output كيسميوها سي اون انستركسيون دو بريمير نيفو. سيتي هذه هي الانستركسيون الوحيده اللي كتكون اون دور من لا ريغل دو ترانسفورماسيون اللي هي برينسيبال. احنا غنشوفوا لا ريغل دو ترانسفورماسيون برينسيبال كيفاش دايره. output كتكون اون دور قبل منها. Ça marche. Donc هنا فين كاين دونك هنايا غنشوفوا قال لك هنا كنحدوا لو تيب واش بغيتي لو تيب سورس يكون HTML كما شفنا قبيله واش بغيتي الفيشي سورس يكون فيشي تكست او فيشي XML. دونك كنحدوها في لا باليز اوتبوت XSL 2.output.
Donc, comme je l'ai dit, le prologue, la racine située doit être unique. Donc, une fois que la racine est la règle principale, XSL 2.output, quand on a l'attribut méthode égale HTML. Donc, يمكن نقول اطار HTML دونك راه هنايا بحال هكا هذا ستينستري كنقولوا هذا النافيغاتور كتعلم النافيغاتور بلا كتقول له فوالا انا راه لو فيشي سورتي لي غيكون دو فيشي HTML وكدير له واحد لاتريبيو واحد اخر ان دوت تي اس باش الا كان شي غوتور شاريو غوتور على لين كيغريسبكتي الفورما فين ما يلقى شي غوتور شاريو كيرجع على لين اورغانيزي لا سورسي تو سامبلو سا مارش دونك هادشي اللي كاين في الديابو حنا غنشوفوا هادي 3 ميكانيزم ان بار اون باس structure d'un fichier نشوفوا الفورما d'un fichier XSL dans une feuille XSLT après la racine et au même niveau les uns des autres fils direct de la racine se trouvent les modules moins les templates donc un module aussi appelé template et la description حيت انا علاش درت انا هذا الكود بهذه الطريقه حيت هذا اللونغاج فيه دي مو تكنيك مزيان تعرفهم انا غندير دي بتيت ديفينيسيون كو جو ديفيني كيلكو مو جدادين علينا ومن بعد حنا غنخدموا غير بلي زيكزامبل نستعملوا داك الساعه الاكسجين بليزيور تي بي اكسبليكاتيف. Donc, un module aussi appelé template. Donc, un module, template. Et la description de la transformation. Il va nous décrire la transformation à appliquer à un nœud donné de l'entrée XML. Le nombre de modules ou la template n'est pas limité. Les fichiers XML, 1 million de lignes. La définition d'une template à appliquer sur des cibles d'un document XML s'écrit de la manière suivante. Le format et le fichier. Donc, la première ligne, XML version, c'est le prologue, c'est obligatoire. L'XSLT, c'est un document XML, le prologue, c'est obligatoire. Le XSL, donc c'est la racine, c'est unique, qui est le fichier كامل. هي اللي بحال قلتي لو فيشي اونغلوبون كاع لو كونتوني غيكون فوسط لا راسين كنديروا النيم سبيس كنحدوا لا فيرسيون 1.0 حنا غنخدموا اكس اس ال تي لا فيرسيون 1.0 رغم راه وصلوا دابا شي 3.0 وحنا بطبيعه الحال ملي كتبدا شي لونغاج خدمنا له من الاول دونك نتعرفوا بعدا 1.0 من بعد الانسان غيشوف 2.0 و 3.0 في الكارير ديالو. قلنا لاحظوا معايا الانستركسيون اوتبوت كتكون هي عندنا هاد لاباليس اكس ام ال تمبليت ماتش غاسيل هذه كتسمى بحال في البروغراماسيون ستركتوري هي لا فونكسيون برينسيبال هي مين حتى لا فونكسيون برينسيبال كنقولوا سي اون فونكسيون ابلونت مي ني جامي ابلي وانت بالنسبه لينا في هذا الاكس اس ال تي هاد لا ريغل دو ترانسفورماسيون حتى هي كنقولها سي اون ريغل حتى هي الي ابلونت مي ني جامي ابلي هي كتعيط لي ريغل ولكن حتى شي ريغل ما تعيط عليها بمعنى لاحظتوا معايا هنايا ماتش حيت ماتش هي راه سي اون ديفينيسيون ولكن لابيل ديال هاد التمبليت هي كاتبه لكم في الكومونتير هاد لابيل ديال هاد لا تمبليت اللي هي لا راسين il se fait de façon implicite c'est-à-dire كدير اوتوماتيك بلا ما تعيط عليها هي غاتيكزيكيوتا c'est la seule règle de transformation اللي غتابليكا de façon implicite c'est-à-dire automatique اما les autres templates qui meuvent les fonctions j'appelle, je définis. J'appelle, donc, date, appel, dire l'appel chez template, tu définis. Donc, هذه بحال هكا فونكسيون برينسيبال. اي template بغيت تعيط عليها خاصها تكون في وسط لوكور في وسط داخل هذا التمبليت اللي هي برينسيبال. وهذا التمبليت هي هذه اللي كامله. template match الغاسي. حتى لهنا. انت لاحظ معايا ملي درت هنايا اكزومبل اكس اس ال ابلاي هي ابل تمبليت ودرت سيليكت واحد ليكسبريسيون اكس بات. دونك ندير لابيل عاد نهبط نخرج من لا ريغ دو ترانسفورماسيون برينسيبال كنخرج وكندير كومونتير ملي كندير كومونتير عاد كنكتب كومونتير ديفينيسيون ديال ريغ لاحظ هنايا سي ابيل وهنا سي تي ديفينيسيون ملي تبغي ديفيني ديما عندك ماتش وملي غتبغي دير لابيل ديما عندك سيليكت دونك عقلوا ملي تكون عندكم ابلاي تمبليت دير لاتريبي سيليكت ملي تشوفوا سيليكت تعرفوا راسي تاع لابيل وملي تشوفوا ماتش عرف راسي تي ديفينيسيون دونك هذه لا ستركتور تعرفنا عليها باش ملي ندوزو التي بي ما تبقاش دايخين مره ديروا سيليكت ماتش غتلفكم سيليكت جابيل ماتش جو ديفيني اون باس mécanisme général. Le document XML d'entrée est traité régulièrement à partir de la racine. On commence par sélectionner la racine. Et il faut que la racine qui voulait le contexte, c'est-à-dire l'espace assuré ou le fichier clair. Puis le processeur XML recherche une règle de transformation pour chaque nœud. Qui migre, qui dit le nœud suivant. Ou qui dit est-ce que le fichier XSL a une définition de la règle. Il a une définition qui est appliquée. Mais il qui est appliquée à la définition qui est par défaut. C'est-à-dire qui est appliquée à les éléments اللي كاينين كاملين في الدوم ما لقاهمش كيدوز عاود لو تكست وداك الساعه كيدير لا كونكاتيناسيون كاع ديال لو تكست اللي عندك في الفيشي هادشي اللي غنشوفوا في التي بي وغنشوفوه حتى في لي زيكزامبل دونك كانت لا ريغل كان ابليكي بلا ريغل ما كانش لا ريغل كي ابليكي واحد لا ريغل بار ديفو ولا ريغل بار ديفو كتقول سي اون كونكاتيناسيون تو سكي تكستويل في الفيشي اكس ام
كيدير لا كونكيتانس يجمع التكست كامل ويكونكاتين لا كونكاتيناسيون راه كلشي كيعرف مزيان. دونك شفنا شنو كاين الجديد هنايا. قال لك اسيدي جو ريبيت لو دوكيمون XML d'entrée est traité réquisition à partir de la racine. On commence par sélectionner la racine, puis le processus XML recherche une règle de transformation pour chaque nœud كيبقى يقلب chaque nœud. Si il y a une règle qui applique كيدير le traitement, sinon qui applique واحده اخرى par défaut. اش كدير par défaut هي كدير l'extraction de tout ce qui est texte وكتكونكاتي. Si aucun template n'est défini dans la feuille de style, la transformation XT va enlever toutes les balises d'un document XML et recopier le texte dans le document de source. Qui regarde tout ce qui est textuel dans le fichier XML ou qui dit recopier-coller, qui est dans le fichier de source. هذه لا ما بقات حتى شي حاجه. نسقط شي في الراس في البراتيك غادي نستعمل. ندوزو دابا الميكانيزم الاول. قلنا كاين 3 ميكانيزم، كاين بوش والبول والنافيغيشن. Deuxième push. Le mécanisme push sert à écrire dans le document de sortie le texte écrit dans la template. Par exemple, أنا نعطيكم حاجة بحاجة. دونك هذا خديت ان فيشي. هذا ليكزامبل حنا غنشوفوه في اوكسيجين مزيان تعرفوه. قال لك اسيدي لاحظتوا معايا كاين هنا نديروا البوش. نمشيو نيشان هنايا جو كليك دو فوا اون اوفر ان لوجيسيال بور تيستي هذا ليكزامبل. حنا غادي نمشيو. دونك ليكزامبل غنديروا بوتي تكست. حنا نمشيو نيشان شنو السميه ديال الفيشي. نمشيو نيشان. دونك اون فا فير ايشاب سيرفيس. هو الفيشي انا خديته هنايا وغنمشيو للسيرفيس بوين واحد. لاحظوا معايا شنو عندي هنا في ليكزامبل لا باج. دونك شنو دار لينا رجع البي دي اف بوتي تكست. غنبدا حدا بودي غنديرو ميكانيزم. دونك بوتي تكست غنديرو هنايا حدا البودي. هنا نكتب بوتي تكست. كتبت غير تكست عادي في الفيشياش اكس اس ال تي. راه كنكتب انا دابا فيديو تكست في الفيشي اكس اس ال. راح نشوفوا شنو هذا. شنو قلنا البوش هذا راه هو الميكانيزم. نديرها باش نديرها في كوموندير. راه درتها لكم ولا في الكور ولكن معليش نعاودو. بوانت انتروغاسيون الاستفهام ابليكاسيون. هذا البوش ميكانيزم بوش. الميكانيزم ملي كيكون عندنا بوش قلنا بلا لو بروسيسور اكس اس ال ما كيستعملش هذا الفيشي اكس ام ال. اش كيدير هذا لو تكست اللي عندنا حنا هنايا غيدير له كوبي وكيحطوه في فيشي سورسي. ياك عندنا غير بوتي تكست. شوف شنو غيوقع. دونك سا مارش جو سوفغارد. دونك لاحظتوا معايا ملي كنبداو نخدموا هنايا في الاكسجين مزيان حتى هو نعرفوا. اول حاجه شنو غادير كنمشيو كنكليكيو على هاد باش كيوجد لك لي فونيتر اللي كاينه ان ديبوغور اكس اس ال. تكليكي عليه كيعطيك هاد الفورما هادي. كيعطيك هنا الاكس ام ال وكيعطيك هنا لو فيشي اكس اس ال وكيعطيك هنا الفيشي السورتي اللي خصك بريسيزي انت. حنا شنو قلنا له فيشي السورتي. هيا درنا له الفيشي السورتي سي ان فيشي اتش تي ام ال. هاي ça marche. دونك هنايا غنبريسيزيو الفيشي السورتي اتش تي ام ال. دونك هنا السيرفيس انا نقلبوا على سيرفيس اتش تي ام ال. نكتبوا له سيرفيس ويكون عندنا هذا الفيشي دو سورتي. وجدت المسائل ديالي. ها الفيشي لي فيشي دونطري ها سيرفيس بوين اكس ام ال وعندي سيرفيس بوين اكس ال. هذا اكس ام ال هو هذا والاكس اس ال هو هذا والفيشي هذا غنمشي نكونسلتيه في النافيغاتور. ça marche. دونك مزيان. دونك لاحظتوا هذا سي فيشي اكس ام ال. لاحظوا معايا انا هو راه دابا لو بروسيسور اكس اس ال تي شنو قلنا غيترانسفورمي هذه اون دوم وغيترانسفورمي هذه اون دوم وفي التالي غيابليكي هذا لو ميكانيزم بوش على الفيشي. قلنا ملي كيكون لاحظتوا هنايا ما كاينش شي ريغل باش نابليكي عليه. دونك شنو كاين كاين غير تكست بوتي تكست. وقلنا هاد لو ميكانيزم بوش كيدير غير كوبي كيحط لينا هادشي في البودي. انت حطيتي فيشي اتش تي ام ال. هاي الفورمات اتش تي ام ال غيمشي للبودي وغيدير لنا بوتي تكست. بغيتو نديروها في باراغراف باش تبان لنا باراغراف هيز اتش تي ام ال ونقولوا هذا نهزو بوتي تكست نحطوه في باراغراف. كونترول اكس كونترول بوتي تكست كونترول اس. نمشيو دابا ملي غتبغيو ديروا ليكزيكسيون ديال هادشي التريتمون ديالو غتمشيو لهاد الفليشان. غادير ليكس جو كليك هنا كيعطيني فيشي سورتي. هو قال لك فيشي سورتي ولكن ماشي حنا فين غنمشي. غنديرو هنا جو كليك ادروات دوسي غتقول له اونغيستري لو ريزولتا. راه عطينا السميه حنا سميتو انا الكور ياك كور اتش تي ام ال هو هذا بلا ما نبدلو نديرو اونغيستري يقول لك فوالا راه ديجا كاين. معليش حنا غنمشيو دابا الفيشي ديالنا نكونسيتيو لو فيشي اتش تي ام ال. دونك غندخلو في اكس ام ال ونقلبوا على كور بوين اتش تي ام ال. كور بوين اتش تي ام ال جو كليك دو فوا. شوفوا معايا اش غادير بوتي تكست غوكوبي لو فيشي هذاك لو تكست اللي عندي بوش كدير كتغوكوبي داك لو تكست اللي عندي في الفيشي اكس اس ال وكتكوبيه في هذا هو الفيشي السورتي هو ça marche. حنا الفيشي السورتي جو كليك ادروات غتقول له افيشي لو كود سورس. حنا قلنا له اتش تي ام ال غيعطينا هي اتش تي ام ال شي قلنا في سوا عطانا اتش تي ام ال باراغراف ديالك بوتي
هو صعب لك المسائل بلا راه حيت عطيتي الفيشي سورسي سي ان فيشي اتش تي عطاك الفورما ديال الفيش تاعك اللي بيان فورمي المسائل كلشي واعر مزيان. نرجعوا لبلاصتنا دونك هذا الميكان بوش راه ما فيهش بزاف بوش هادشي اللي كاين. نزيدو ان اوتر اكزومبل لاحظوا معايا هنا في الكود درت ان اوتر اكزومبل هي جابليك واحد هذه سيد نافيغيشن قال لك حتى في النافيغيشن كتحتاج دونك نقدروا نديروا ابليك تمبريج باسيون تروفي ان باسيون نخليوها تنشوفوا البوش حاجه بحاجه. دونك شفنا دابا كوبي ممكن نجيو نديرو هنا مثلا H1 بحال H1 تجي دير هنا مثلا انفيريور لو تيتر هادشي شفناه في HTML. دونك الا كتبتي هنا تيتر مثلا دو ما باج دونك هذا دونك لاحظتوا معايا راه غير دو تكست رايح يدير ليا التيتر دو ما باج سورسي في الفيشي تسورسي لي غيكون عندي هاش وعندي باراغراف كونترول اس جي اكزيكيت مزيان وغنمشي للفيشي ديالي وندير غير اكتواليزي. دونك هذا نسدوه حنا بغينا هذا ونديرو اكتواليزي غيعطينا شنو دار هنا جو ريبيت سوفغارديت لا هذا مخصناش سوفغاردي جيكزيكيت غاشطان دونك عطينا دابا جاكتواليز اذا خصني نسد عاود ندخل فوكي تكس جيكزيكيت كور علاش انا ما عطيناش وهنا عاطينا فيشي تصورتي هو عاطينا بي هاش تيتر دو ماباج درنا له بادي هاش سيرفيس اكسل تي كونترول اس جو ريبيت ليكسيت ديتيرميني عاطينا faire petit texte normalement سيعطينا هنا HTML هو عطينا في الفيشي تصورتي نسوفغاردي دابا خصني ندير اونغيستري لي ريزلتا بحال قبيله ودير له كور هادشي خطرات كي تكس هاد الاكسيجين اون اكرازيه وعاد غنمشي نلقاه غير باركوا كي تكس جو كليك سديناه جو فير ودابا نحلوه هو النيت كور HTML ها هو شتي غير كي تكس بارفوا داك ميموار كاش كتلعب الدور ديالك يعطيك ديما داك لاباج بريسيدونت مزيان ça marche donc donc le هادشي اللي شفناه كنا خلينا mécanisme push la template de la feuille de style sélectionnée de la racine BIA puis écrit dans nos documents de sortie push le texte HTML contenu dans la feuille de style on peut donc mettre en forme et écrire directement dans nos documents de sortie grâce au mécanisme push. Donc une fois qu'on a le texte fichier XSL le processeur XSL qui كيزد داك لو تكست اللي كاين اي بلاصه فوس شي باريس ولا كاع يكون ايزولي بوحدو هزو كوبي كولو كيحطو في فيشي تصورتي. دونك هذا هو ميكانيزم بوش اللي سامبل. ندوز للدوزيام ميكانيزم بول شنو فيها البول ياك لو ميكانيزم بول elle récupère des données dans le fichier XML. دونك هنايا غيحتاج البروسيسور va extraire les données من الفيشي XML. دونك غيكونسيتي لو فيشي XML source en utilisant des expressions XPath. Donc, on a XPath. Donc, ce qu'on a des connaissances XPath. Donc, pour extraire l'extraction du fichier XML, on a la technologie via XPath pour faire l'extraction. Il est utilisé pour transformer ou la analyser ou la présenter les données. Et inclus dans les templates. La récupération des données se fait principalement à l'aide de l'instruction. XSL value of. Value of, c'est une balise qui appartient au langage. Donc, c'est ce qu'on préfixé par XSL. On dit le select expression XPath. ما فين نديرو في ديك الاكسبريسيون XPath هذاك الشيء راه قريناه حنا في الشابيتر بريسيدون حنا ما لقاوش مشكل. Elle sélectionne la valeur ensemble des nœuds ou bien valeurs textuelles chiffres ou booléennes de l'expression XPath. Donc نشوفوا هذا l'exemple. Donc ندوزو l'exemple فيه le titre مع الباسيون. Donc هنايا ندوز الفيزيو ستوديو نتاعكم هنايا التلفزيون جو كليك دو فوا ونمشيو تيستيو في الاكسجين. دونك نمشيو هنايا سي با درنا هذه هي بوش. دونك بوش هي كانت عندي هنا. دونك نمشيو دابا بول ونسدو هذا دابا حنا في البول
On a comme chez commentaire. Un prologue obligatoire. 2, la racine stitchée doit être unique. 3, output indique le type de fichier de sortie. 4, définition de la règle de transformation principale. Donc, nous avons la fonction principale, mais on void main. هذا هي la règle principale. من هنا تلي. هنا لداخل في هذا ليسباس اجيري عندك شي دير ليا الديفينيسيون نو الا تبغي ديفيني شي ريغل خصها تكون اون دور هنا فين كاين الكيرسور هنا لداخل كنديروا غير لي زابيل تيكفي ملي كتكون عندنا فويد مي ملي كنبغي نعيطوا شي فونكسيون فين كنديروها فوسط لا فونكسيون مي ولا ديفينيسيون اون دور د مي هو نفس الطريقه في بوغ لي ريغل ترانسفورماسيون دونك دابا هاد التمبليت هاد ماتش غاسين خايله بحال مين هاد ماتش وتكون سلاش اصلا هي الوحيده اللي كاين ماتش لداخل ديالها غديروا لي زابيل مزيان دونك حنا دابا غير في البول دونك لاحظوا معايا هنايا بارفوا هنايا كاين البوش والبول او ميم طون تلاحظوا معايا ياك انا غندير الفيشي HTML سورتي درت هاش ان كتبت سيرفيس دونك هذا راه غير تكست دونك هذا التكست شنو هو سي بوش لو تكست اللي مكتوب ديريكتومون في الفيشي اكس اس ال دونك اش كيدير اكس اس ال غيهز هاد الامور سيرفيس غيحطها ديريكتومون في فيشي سورتي مزيان وحداها هاد ليكسبريسيون سي اون انستركسيون ديال اللونغاج بمعنى value of دونك هنايا اش غيدير ندير value of il va utiliser le fichier XML شنو دار select service وشنو بغى هادشي قريناه انت سيرفيس هما شنو سميناه هذا هو لو كورون شحال عندي من سيرفيس وهي لا غاسيون غيمشي للسيرفيس هذا لو كونتكست من هنا وقلت له اعطيني كاع لي زاتريبي اللي عندهم بغينا كاع لي زاتريبي نو فين كان لي زاتريبي كاينه غير وحده هنا ما كثيرش بزاف واحد سيتادير واحد السيرفيس دونك حنا بغينا غير هاد لاتريبي هذا اذا هادشي اللي بغينا لاتريبي اللي عنده لو نون ديالو هو سا مارش دونك هادي دونك هي ليكسبريسيون هي ايرجونت دونك هنا غيكتب لنا سيرفيس وهاد ليكسبريسيون شنو غيكون بلاصه هي لا فالور ديال لاتريبيسيون شنو هي لا فالور ديال لاتريبي هي ايرجونس دونك ملي غيافيشي غيدير لنا سيرفيس ايرجونس غتكون ابليك عليها الهاش ندوزو للثانيه ميكانيزم بوش والبول إليا هاد البيتيت فراز إليا سي دو تكست دونك هادي راه شنو راه بوش ومن بعد غتزاد عليها هاد ليكسبريسيون اللي فيها فاليو اوف وقلنا فاليو اوف راه هي البول هنا غيحتاج الاكس ام ال دونك يدخل في شي اكس ام ال وغي كونتي شحال عندنا باسيون شوفوا هذه شفناها في الاكسبات كانت كتعطينا نومبر ديال لي باسيون شكون هما لي باسيون شوف شحال اوكورينس ها الاول وها الدوزيام باسيون اذا شحال عندنا تما دو اذا خصني افيشي ليا إليا دو باسيون في فيشي سورس دونك هي اللي غتريتورني هاد لا فالور اللي غيدير اكس لاحظتوا معايا ملي قلنا ملي كيدير ليكستراكسيون يقدر الارض ديال اون شين دو كاركتير يقدر يبولي يقدر نومبر في هذه الحاله راه رد لينا ان نومبر صامارش هنا غيرد لينا شين دو كاركتير وهنا غيرد لينا ان نومبر دونك لاحظتوا معايا كاين هنايا كاينه فهمتي ميلونج اونتر بوش و بول كاين سيرفيس سي بوش وليكسبريسيون هذه اكس اس ال تي راه سي دي بول دي ميم بور دونك هذه شنو هي سيرفيس بول دونك سيرفيس بول غادي نخدموها مع لو ميم فيشي اكس ام سيرفيس اكس ام بمعنى هذا خصنا نشونجيو ليكس اس ال هذا سي سيرفيس بول غنجيو نقلبوا على سيرفيس بول واحد دونك خلي راسك ملي تبغي في اوكسيجين دير ليكزيكيسيون ديما تمشي لفيشي اكس ام ال دونك الاكس ام ال ما غيرناش سميتو سيرفيس بوان اكس ام ال اما لو فيشي اكس اس ال دونك شونجي دابا ولا عندي فيشي انا دابا اللي هو سيليكسيون اللي هو سيرفيس اندرسكور بول سيرفيس اندرسكور بول بوان اكس اس ال اذا ملي غندير ليكزيكيسيون راه غيدير لا كوريسبوندونس ما بين الجوج ونسيت ما قلت لكمش هذه القضيه ديال لاسوسياسيون حيت اون فوا تاسوسي الفيشي اكس ام ال راه لا تخص اسوسي بحال اللي قرينا حنا ملي كتبغي تخدم لو فيشي اكس ام ال مع اكس اس دي راه خصك دير ديكلاراسيون كدير لاسوسياسيون ما بين فيشي اكس ام ال مع اكس اس دي وهذا ميم بوغ حتى الاكس اس ال تمشي لفيشي اكس ام ال وها كدير لاسوسياسيون وما تنساوش كنديروا انفيريور بوندر اكس ام ال تيري ستيل شيت تايب تكست سلاش اكس اس ال وكدير الهاش ريف سيرفيس بوان اكس اس ال ملي كنديروا هنايا هذه كتسمى لادريس ريلاتيف تدير ملي عندي لو فيشي هذا وهذا كاينين في الميم اندروا صافي كنكتبوا غير نوت فيشي هذه مهمه نسينا ما قلناهاش ولكن ديجا كتعرفوا ديروها ما كاينش مشكل اون اكزيكيوت نشوفوا الفيشي السورسي ديالنا شنو هو عطانا شي هذا كيافيشي بعدا هو سيرفيس ايرجونس سيرفيس ايرجونس il y a deux باسون هنا غير بغينا نشوفوا غير لافيشاج في الفيشي غنمشيو نديروا اكتواليزي كيتعكس لينا سيتادير خصو يبدا يخرج ويدخل سينو خصك تبقى تصوغارديه شا اونجستري لي ريزولطا كور اوريجستري لوي هاك بارفوا كيوقع مشكل في النافيغاتور صافي نمشيو لهنا كور
un service urgence, il y a deux patients. Donc, il y a l'XSS applique à push, deux applique à l'INA le pôle, le mécanisme pôle. Donc, ça marche les deux mécanismes. Bien. نرجعوا لبلاصتنا. دونك شفنا الميكانيزم بوش، شفنا الميكانيزم بول، اون باس mécanisme de navigation. Là, je navigation. Le langage XSLT parcourt le document selon l'arbre d'instance, en profondeur d'abord. On peut cependant guider cette navigation pour être plus efficace en utilisant l'instruction apply template. Apply template, j'appelle les templates. XSL apply template permet d'appliquer récursivement des templates sur des sous-nodes choisis. Donc, انت في الراسين كدوز لو نو سويفون كيدير هو هكا كيتعامل. ملي كيمشي لو نو سويفون كيقلب اسكو في لو فيشي اكس اس ال كاينه اون ديفينيسيون داري سي وي il سينون كيدير كيابليكي عليها واحد لا ريغ باغ ديفو. هاد لا ريغ باغ ديفو هي شنو قلنا كيدير كاع روكوبي لو تكست الا كاين شي تكست يروبي في فيشي دو سونس. هادشي اللي هذا هو الميكانيزم اللي كيمشي فيه. قال لك اسيدي XML apply templates permet d'appliquer récursivement des templates كيبقى غادي ريكيرسيف كدوز نو عاود كيدير لا ميم شوز عاود بور لو نو سويفون chaque fois la même technique, c'est-à-dire l'appel et le récursif sur des nœuds كاملين تيسالتي يوصل لي فوي ولي فوي هما لو تكست. ملي كيوصل لي فوي لو تكست شنو كيوقع لهم كيدير لهم غير لا كونكاتيناسيون كونكاتيني كيجمع داك لو تكست كامل كيكونكاتيني. Par défaut les templates ne sont pas exécutés. La template principale XMatch qui est la seule qui est exécutée implicitement, c'est-à-dire automatique الوحيده اللي بلا ما دير لا سيليكت كتاكزيت. لي زوطر خصك دير سيليكت سيدير il faut appeler عاد ديفيني. نشوفوا الميكانيزم ندوزو هنايا حتى هنا شنو قال لك حتى هنا غنمشيو هذا سي ميكانيزم تمبليت. نشوفوا ليكزومبل في اوكسيجين. نرجعوا الاكسيجين هذا غيكون سميتو النافيغيشن. دونك النافيغيشن ها هو الفيشي ديالنا وغنمشيو نجيبوه هنا نافيغيشن. شنو تزاد ونفيرميو هنا كلوز ازير فيشي اكس ام ال كيبقى هو. دونك هنا شنو عندنا الميكانيزم هادو شفناهم غندوزو غير الميكانيزم نافيغيشن. شنو درت هنا لاحظوا معايا هاد لاني كتعجبني هي هاد لاني XSL de point apply template c'est un mot réservé du langage donc c'est préfixé par XSL. Donc XSL de point apply template j'appelle غير تشوفوا apply بالفرنسي j'appelle il faut تكون appel عارف l'attribut select كي j'appelle select je définis غتكون غير batch ما تكونش template تكون template. Donc XSL de point apply template select وهنا وحده select في l'attribut la valeur ديالو كتكون عندنا هنايا l'expression xbar. انا بغينا نديرو ليكستراكسيون بغينا نابليو غنمشيو شنو سيرفيس ليست باسيون باسيون هاي ها سيرفيس شوفوا معايا وغنمشيو ليست باسيون وبغا باسيون فين هي باسيون شحال عندي ها الباسيون الاول ياك. دونك الريزلتا ديالي عندي ان كوليكسيون عندي دو وعندي ان دوزيام باسيون. دونك هادو هما الريزلتا كنا كنخدموا في داكشي ديال اكسبات غيعطيني الريزلتا هي هذه والدوزيام ريزلتا هي. دونك حنا نمشي نابليكي شنو هي لا ترانسفورم. دابا غيدير ترانسفورماسيون تدير غير اون سيل اكسبريسيون ملي غتمشي ديفيني انت درتي لابيل غتخرج من التمبليت. انا فين درت لكم الكومونتير ديفينيسيون دو لا تمبليت هنا في الميكانيزم هنا راه سي ان ابيل هذه كتسمى ابيل بغيتي تزيدها هنا زيدها دو بوين ابيل دو لا ريغل دو بوين راه كنديرو غير لابيل ابيل دو لا ريغل دو ترانسفورماسيون طبيعي غير دو باش نتعودوا المصطلحات دو ترانسفورماسيون. هنا كنديروا لابيل شنو معنات لابيل هي ابلاي وما تنساوش لاتريبي سيليكت ولكن شنو ملي كنبغي نديفيني بحال ملي كنمشيو في لي فونكسيون كنخرجوا من المين السورسي المانيال وكندير كومونتير ديفينيسيون دو لا تمبليت. كي كديفينيها كدير اكس اس ال تمبليت حيت سي ديفينيسيون وكدير ماتش ماشي سيليكت ماتش سي جو دو ديفينير كوا غادي نابليكي لا ريغل على الباسيون حيت انا تسيري الريزلت ديال الاكسبات راه تسيليكسيوني هاد الباسيون مع هاد الباسيون. اذا لا ترانسفورماسيون غيديرها دو فوا انت واخا انت عندك باسيون واحد هنا لا انت الريزلت اكسبات ديال هاد الاكسبريسيون عطاتني الريزلت دو سيتادير ها الاول غيابليكي لا ترانسفورماسيون على هادشي اللي انا ماشيري ويسالي عاوتاني ابليكي على شنو قلتي له نتايا قلتي له سير دير ليا في سو فورم ديال باراغراف في فيشي سورتي باراغراف وكتب لي هاد بوش باسيون ايد ايغال شنو ابليكيتي هذا راه غير تكست غيدير غير كوبي كولي هذه هي بوش وقلت له دير لي ليكستراكسيون ديال من ديال لي زاتريبي فين لاتريبي ايد ما لاتريبي ايد اللي كاين سيليكت اتريبي ايد. انت ملي غتكون خدام في باسيون هذا وقلت له عطيني لاتريبي اللي كاين ايد شنو هي ال 23 سا مارش واش غير وحده نو
انت راه كتبغي اون سيل اكسبريسيون غيسالم هذه وراه مازال عنده اون اوتو ترانسفورماسيون خصو يعطيك الاي دي 42 ديال الدوزيام باسيون المهم حيت الريزلتا ديال هاد ليكسبات الريزلتا راه سيت اون كونيكسيون راه عندي دو باسيون ملي قلت له اكسترير موا لو باسيون اي دي ايغال 23 غيكتب لك هنا ايغال هنا غتخرج لنا 23 اي دي وغيرجع باراغراف ثاني غيكتب لك باسيون اي دي ايغال 42 اذا الريزلتا شي اللي غيكون بليس هادشي اللي كاين الفوق الا كاين شي حاجه سي هادشي اللي شنو قبل دونك غيتزاد غير هادشي اللي تحت هاد الباراغراف غتزيد فيها باسيون اي دي ايغال 23 وغيرجع سطر باراغراف الثانيه وغيكتب لك باسيون اي دي ايغال 40 هذا هو هذا الشيء اللي كاين غندير جو سوغارد الفيشي كونترول اس حطينا هنا سيرفيس كنت كندير انا الكور هو راسي علاش ما كتخرج ريزلتا كان في ليكزيكسيون داش تي ام كنت كنكزيكيتي لو فيشي واحد اخر هو راه خصني سيرفيس بوان اش تي ام كنخدم انا بلو سيرفيس بوان اش تي ام دونك سا مارش معليش جيكزيكيت هو فين عطانا هي باينه اليا دو باسيون ها اللي بغينا ها الباراغراف الاولى ها الباراغراف الثاني حنا غنمشيو نشوفوا لافيشاج غنمشي لافيشاج الفيشي اكس ام ال وخصني نقلب على السيرفيس هذا اللي خصني نحل انا كنخطئوا حنا نحلوا الاخر دابا يعطينا ريزلتا كوريكت هاي نديرو كونترول موان ها ريزلتا سيرفيس ايرجونس اليا دو باسيون حنا الريزلتا ديالنا دابا داكشي الاخر غنقضي هي باسيون اي ديكال 23 باسيون اي ديكال 40 ça marche نرجعوا لبلاصتنا دونك هذا هو ليكزومبل اون باس البروغرام دابا ندخلوا في البروغراماسيون دون اكس اس ال il existe d'autres instructions XLT qui permettent de manipuler les données dans les templates. Ces instructions sont similaires à des instructions algorithmiques. غنشوفوا les variables, la notion de tri, زعما sort, les boucles for each, les instructions if وبحال switch غنشوفوا واحده اخرى بحال switch هادشي اللي كاين هذا لا بارتي دو بروغراماسيون هنا الا بغينا نمانيبيولي لي فاريابل كيقول لك سي اون فو اكزومبل ديتيليزاسيون دو فاريابل غدير فاريابل نيم كتسمي كتعطيها لو نو ديالها وكدير سيليكت كذا ولا سيسيو هذه هي الطرق كيفاش ديكلاري اون فاريابل اين فوا تبغي دير تبغي تافيشي لو ريزلتا ديال لا فالور ديال الفاريابل خاصك دير هذا لو سامبل دولار بحال بي اش بي لو سامبل ندوز نشوفوا سيدي لي زيكزامبل ديال هذا شنو هذا بروغراماسيون شنو كتبنا هنا ونو دونك كاين شي اكزامبل ديال فاريابل نشوف سيدي فاريابل سيرفيس فاريابل انا حاطين كلشي في ليكزامبل ديالو في ليكزامبل حسن نبقاو الهضره بزاف كلوز الفيشي اكس ام ال هو هذا غنمشي نقلبوا على فيشي اكس اس ال كوريسبوند فاريابل الفاريابل ديالنا حنا نمشي نديرو كيفاش كنابليكيو الفاريابل غنمشيو عندي لا فاريابل درت اكس اس ال فاريابل نيم هذاك لي باسيون جو ديكلار اون فاريابل سميتها نومبر دو باسيون ودرت سيليكت وهاد لا فالور ديال هاد الفاريابل غتستوكي ليا هو لو نومبر دو باسيون اللي عندي بالاكسبريسيون اكس بار حنا عارفين الكونت باسيون شحال عندنا باسيون ها الاول كونت ها لو دوزيام دونك هي دو دونك هاد لا فالور ستوك لا فالور دو اين فوا نبغي نافيشي هذاك الشيء اللي درت قبيله اليا دو باسيون دابا درتها بالفاريابل غندير اليا اين فوا نافيشي لا فالور ديال هاد الفاريابل كندير دولار نومبر دو باسيون غتافيشي لي اليا دو باسيون ça marche ديال لا تكنيك دونك هنايا سي لا ديفينيسيون ديال لا فاريابل وهنايا جابليك داك لا فاريابل اللي عطيتها لينيسياليزاسيون ديالها هي لا فالور ديال ليكسبريسيون اكس بار اللي هنا في هذه الحاله سي نومبر ça marche دونك اون اكزيكيت وغنمشي نشوفوا الفيشي ديالنا يخرج ميم اليا دو باسيون بحال ça marche donc هذه لابليكاسيون دي فاليور ندوزو دابا لو تري دون اكس اس ال دونك غتشوفوا هادشي ان شاء الله في لي زيكزيرسيس في لا سيري نيميرو 8 ولا 9 غنشوفوا بزاف لي نوسيون دو تري l'élément XSLT 2.sort donc c'est un mot réservé de langage terroir y compris fixé par XSL est utilisé pour classer la sortie donc le fichier de sortie mais qu'on peut le classement cet élément permet d'effectuer un tri sur un jeu de nœuds il doit être placé soit dans un élément XSL for each ou un élément XSL après template donc sur l'emplacement fin reçu il y a une que juste après for each ou là juste après l'appel ديال appel template chaque appel à cet élément provoque un tri sur un champ spécifique dans un ordre prédéfini donc حتى هنايا نفس l'exemple غنمشيو للاكسبات دونك درت لكم غير اكزامبل ريزولتا اللي عندنا جو كليك دو فوا دونك كاين في l'exemple في الاكسبات دونك غنمشيو للاكسجين دونك هنا شي لو تري لو تري نحطوا الفيشي ديالنا لو تري جو فيرم سو فيشي ونسيليكسيونيو هنايا الفيشي ديالنا لو تري شنو درنا غنمشيو اسيدي ميكانيزم بوش لو تري انا كيهمني هاد لابارتي خصكم تشوفوها
حتى البودي حتى لهنا. مزيان درت عرفتي لو تري، يا اما كنستعملوا الطابلو ولا كنستعملوا هاد اي ال هذا خاطر شفناه في الهاش تي ام ال. اي ال فيهم داك ترو دو ال اي فيهم ال اي ريبيتيتيف، سيتادير كاينه لا ريبيتيسيون. ملي كتكون لا ريبيتيسيون جو بو فير لا بوكل. ميم بور لي طابلو كيكونوا لي لين فيهم لا ريبيتيسيون جو بو ابليكي لي بوكل. هادشي اللي عندهم فين يحطوا، يا اما هادشي ديال لي ليس اوردوني اي ديزوردوني او بيان طابلو. دونك انا درت غنديرهم بجوج، درت هذه ال باش تعاودوا عليها، وكاين حتى الطابلو من بعد. دونك ها لو تري، دونك درت يو ال خصها تكون اكسترن، حيت هي ما عمرها ما كتكون ريبيتيتيف، كتكون اون سول فوا. باليس اي اونيك، كتكون اون دور ديال دومو ريزيرفي سورس، تخليها على برا. وكندير هنايا شنو بغيت، كندير اكس اس ال جو في ابلي لي تومبليت. تومبليت غنمشي للسيليكت باسيون. دونك نسيليكت باسيون، من بعد شحال ندير ريزيت هما جوج، داكشي عطاتني ريزيت. هي ديما الريزيت غتخرج كوليكس، انا ما يمكنش انت غدير لو تري على ان سول لين. دونك على الاقل واحد في هذه الساعه عندنا جوج، كي راه في ليكزيرسيس يقدروا عندكم 5 10 حتى 100 ماشي مشكل. المهم كاينه ان كوليكس ديما الريزلت ملي تبغي تري هاد الريزلت غتكون سيتين كوليكس، ما تكونش ان سول فاليو. دونك هاد اون فوا سيليكسيونيت هاد الباسيون، هو فيت سيليكسيون عندي هنايا اون كوليكسيون، قلت له اكس اس ال سورت. ملي كدير سورت كاين حتى هو عنده لاتريبي سيليكت، كتقول له جو في سيليكسيوني سونون كيل شون، غتقول له سونون لاتريبي. هو يمشي يدير لو تري سونون لاتريبي اي دي 23 و اي دي 42، واش من بغيتي اسوندون ولا ديسوندون، كتقول له اوردر ديسوند. بغيتو سيدي يمشي ديكرواسون، ديسوندون هي ديكرواسون، كاينه اساندين هي كرواسون. هادشي اللي كاين. وكتسد لك الساعه الطومبليت ديالك ساهله صافاش. دونك شنو عندنا هنايا، يو ال تومبليت سورت، هادشي اللي كاين. اون اكزيكيت الاخرين داكشي شفنا قبيل، نمشيو سيدي اكزيكيتيو هنا ونشوفوا غير لابارتي الباقي. الفيشي سيرفيس هو عطانايا، لاحظتوا معايا مشى كرواسون باسيون اي دي 42 عاد داز باسيون اي دي 23. ايوا نورمالمون هنا نسينا ما درناش لي اي، خصنا نديرو لي اي. فين كنديرو لي اي فين هي لا بوكل دو ريبيتيسيون؟ هنا اذا هنا خصنا نديرو اي ابليكي تومبليت. نحيدو الباراغراف ونديرو غير اي كونترول اس، وغنمشيو دابا نديرو ليكزيكسيون اون اوتر فوا. مزيان ونشوفو دابا ليكزيكسيون صامارش. دابا عاد خدمات لينا مزيان. شتي خصك تمشي دير ال اي هنايا، فهمتي تمشي لا ديفينيسيون وخصك ديفيني هنا. ملي كدير هادي خصك تجي هنا خلينا باراغراف، حيت هادي هي لانستركسيون ريبيتيتيف. ملي فوا عيط ابليكي تومبليت هنايا ودرت لو تري نمشي في لا ديفينيسيون. شنو هي لانستركسيون ريبيتيتيف؟ هي هادي باسيون اي دي ايكال، وهنا يافيشينا لا فالور ديال داك الاي دي. صامارش مزيان. دونك هذا شفنا الميكانيزم ديال سميتو شفنا سميتو لو مون ريزيرفي السورس كيفاش كنتعاملوا. اون باس دابا غنشوفوا لا بوكل فور ايتش. شفنا قبيله هاد الطابليت، دابا نشوفوا لابليكاسيون ديال فور ايتش. انا حيت بجوج بهم التكنيك اللي كنستعملوا فيها لا ريبيتيسيون، سوا ابلي تومبليت سوا كنستعملوا فور ايتش. دونك كنشوفوا ليكزومبل حتى هنايا كنظن جو كليك دو فوا كاين عندنا فوكسيشن غنستعملوا فور ايتش. نقلبوا على الفيشي اكس اس ال اللي فيه فور ايتش، هو بوكل سيرفيس بوكل، كنظن هي ديال لا بوكل. غنمشيو سين بوكل. دونك هذه فور ايتش استعملت الطابل صامارش. دونك الاولى درت فيها يو ال باش تعاودوا عليها. دابا غنشوفوا فور ايتش لا ريبيتيسيون غنستعملوا السورت، ولكن غنستعملوا طابل. دونك الفيشي ديالي انايا فيشي اتش تي ام ال، درت ان تيبل، درت له البوردر ايكال 1، درت لا بريمير لين غنديرو فيهم غير لا ليجوند سيتادير غير لونتيت، درت نيميرو دو باسيون ودرت الاي دي، وكندير اكس اس ال فور ايتش سيليكت باسيون، حيت الباسيون هو الريزلت ديالنا سيت اون كوليكسيون كما قلنا.
باش تريخ تكون عندك كوليكسيون. وقلنا هاد السورت كتكون جيست غير كتكتب فور ايش مباشره كتكون اكس اس ال سورت سيليكت اي دي اوردر هنا كما قبل. شكون هي الانستركسيون ريبيتيف؟ هي لا لين هي التي ار تريو هذه سيتي انستركسيون ريبيتيتيف. هي شنو غيتريبيتا؟ غتكون عندي لا بريمير سيلول فيها لا بوزيسيون ملي كنديرو بوزيسيون حيت هاد لا فونكسيون شفناها حيت في الاكس الاكسبريسيون اكس بلان هاد لا فونكسيون حيت هو كيبدا ديما بالان. اذا هو لا سيلول 1 غتبقى فوا يدوز على هاد لا بريمير سيلول لا بوزيسيون ايغال une fois يبوكلي الدوزيام لين غتكون لا بوزيسيون ايغال 2 واصلا حنا عندنا غير تصور كون عندنا شي 4 غتبقى لا بوزيسيون غتبقى تعطيك شاك 1 2 3 4 دونك يكون عندي في واحد لا كولور لا بوزيسيون غتبقى تعطيني 1 2 بحال شي ايدونتيفيكاتور بحال شي كلي بريمير سا مارش ودرت فيه نيميرو دو باسيون هادشي اللي كاين. دونك هاد الانستركسيون ملي كنسالي كنسد فور ايتش ديالي. دونك لاحظتوا لا ستركتور ديال فور ايتش كيدير اكس اس ال فور ايتش سيليكت باسيون وكدير موراها مباشره كدير السانتاكس ديال لو تري وكتشوف داك لانستركسيون ريبيتيف هي لا بريمير لين شحال عندنا مسيلي دو سي غيكون عندنا ان طابلو فيه دو شون دو زونتيت نيميرو باسيون او ليدونتيفيكاتور. ça marche النيميرو باسيون غيكون فيه هو غيكون فيه هو النيميرو هي لا فالور دو بوزيسيون. يلا اون اكزيكيوت الفيشي هذا مسوفغاردي مزيان الفيشي مسوفغاردي اون اكزيكيوت سي عطينا طاب نمشي نشوفوا لافيشاج الفيشي قلنا مازال خدامين في السيرفيس. اذا اكتواليزي ها الطابلو ديال نيميرو باسيون ها الايد ديجا ها 1 2 دونك لا فالور ديك ليكسبريسيون اكس بات بوزيسيون هي عطاتني 1 ليدونتيفيكاتور لا فالور دو لا تريبي سي ايد. دوزيام باسيون عطيتو لا فالور 2 ها لا فالور ça marche. هادشي غنشوفو في ليزيكزيرسيس في لا سيري مزيان نتعاملوا مع هذا. دونك شفنا لو تري بلي دو تكنيك بغيتي تخدم سوا لا بوكل اون يوتيزون لا فاصون ايتيراتيف او بيان لا فاصون اللي هي ريكيرسيف جوج بهم صح. اون باس عاوتاني بارفو كنبغي نديرو ان فلتر على هاد الريزلتا. مثلا الريزلتا اللي خرجت لينا مثلا حنا هاد الريزلتا اللي خرجت لنا شنو خرج لنا في الطابلو خرجت لنا 42 تصور معايا بغيتي دير ان فلتر بغينا سيدي غير النيميرو 1 او غير الايد اللي عنده 42 او سيتو لك عندنا الطابلو سيدي غنفلتريو الريزلتا. وكذا تلقاو كاع في ليزيكزيرسيس اللي كنعطيهم ديما حتى كتخدري وتسالي وبالتالي كنقول لك فوالا باش نستعملوا لا ستركتور لي ستركتور التيرناتيف سيدير اف الز ما كايناش في اكس اس ال دونك نديرو غير اف سون اس. دونك نمشيو دونك هذا سي لي ستركتور اف. دونك عندنا ان اكزومبل نمشيو هنا جو باس اف اس جو فيرم جو فيشي ونمشيو نسيليكسيوني الفيشي ديالنا ديال اف هنا هو تحت مزيان. دونك شنو عندنا هنا راه خدمنا على ليكزيست قبيله اللي غيتزاد هو غنزيدو واحد فوست فور حيت ملي كتبوكلي بحال البروغراماسيون فوست لا بوكل فور انا سيدي هذاك الانستركسيون ريبيتيت بغيت نفلتري بغيت ناخذ فيهم غير اللي عندهم الايد دي 40 بقيت باغي انا الايد ديال في 20 كي كنديروا لا كدير تحت من فوق كدير اكس اس ال اف. دونك هاد اف سي ان مو ريزيرفي دو لونغاج خصو يكون بريفيكسي باغ اكس اس ال وعنده هاد لاتريبي تيست وهنا كنديروا ايغال وملي كدير ايغال هنا كدير لا كونديسيون اون اكسبريسيون فيها كونديسيون لا فالور دو روتور غتكون بوليان ديما التكست ايغال هنا خصها تكون بوليان. راه ايغال سي با ان اوبيراتور دافيكتاسيون نو سي ان اوبيراتور كونديسيونال شنو حيت هذه راه اكس بات ايغال راه هي ايغال في البروغراماسيون كاين انفيريور وسيبيريور وداكشي ولكن ايغال في الاكس بات هي ايغال سي ان تيست ديغاليتي. دونك حنا غناخذوا غير لو كا اللي عنده لي ديفيكاتور بحال قلتي ايغال لو تيست ديغاليتي اللي عنده 40 وغيسيليكسيون الطابلو غيدير لنا الفلتر سيدي غيحاول ياخذ لنا غير اللي عنده الايد دي 40 صا مارش. دونك خدينا الطابلو هذاك ودرنا عليه فلتر وحنا كاينه سوا تاخذ هاد حنا نشوفوا هذه وغرضت لكم هذه كومونتير وممكن نستعملوا الفلتر عاوتاني بالاكس بات. شوفوا معايا هادشي انا اكزيكيتيو هاد الحاله اون اكزيكيت غنمشيو نشوفوا الريزلتا ها الريزلتا اللي بنا ملي غندير الفلتر انك تعطيني غير هاد لا لين غيحيد غيطير لينا هاد الدوزيام اون اكتواليز غتطير درنا غير اللي عنده الايد دي 42 حيت قلتيها له في الفلتر ديالك قلت له خذ ليا غير اللي عنده الفلتر ايكال 42 صا مارش. دابا تصور معايا دير ردوها كومونتير الا بغينا الميم ريزلتا هادي بحال قلتي اون دوزيام التيرناتيف ديال هاد لا ستركتور انفيريور بوان ديسكلاماسيون تيري تيري وغنشدو هادي تيري تابيلاسيون هاد لا لين كونترول اكس ونمشيو في الكومونتير كونترول في. تصوروا معايا شنو بغينا هنا شكون اللي عنده الباسيون ايكال اي دي 42 هو الدوزيام باسيون. دونك تصوروا معاكم مشيت هنا قلت له سيليكس مو عطيني غير الباسيون نيميرو 1 نقولوا باسيون نيميرو 1 باش تبان الريزلت مختلف بغينا سيدي غير الايدي ديال الباسيون
كروشي قلتو على داك لي كونديسيون لي بريديكا في اكس بات تقول له بغيت غير سا مارش كونترول اس شوفوا معايا شي ايرور في السانتاكس شنو درت سا مارش مزيان نمشيو دابا نديرو اكزيكيتي جو فيغ سو فيشي ونشوفو النافيغاتور ريزلتا ديالنا شنو غيدخل غيعطيني دابا الان لاخر 1 سا مارش دونك الا بغيت لو دوزيام اش غندير هنايا يا اما دو يا اما قلتو على لاست لو ديرني هات هي صحيح دونك تعطينا بحال ريزلت لاست هو لو ديرني باسيون لاست او دو بحال كونترول اس جيكزيكيت وغيمشي يعطيني لو دوزيام ريزلتا غنمشيو دابا الريزلتا ديالنا اكتواليزي غيعطيني 1.40 سا مارش مزيان جو فيغ واش باقي شي حاجه اخرى وتونيو دونك درنا هادشي لي تومبليت او اكس اس ال تي مزيان شوفوا دابا لي تومبليت قلنا كاين دو تيب دو بروغراماسيون كاين لا بروغراماسيون ايتيراتيف فيا لا تريبي سيليكت اللي شفنا دابا او كاين ريكيرسيف اللي كنستعملو ابلي تومبليت شفنا السانتاكس ديالو ليكزامبل هي فور ايتش سيليكت كدير هنا ليكسبريسيون اكس بات او كدير هنايا تومبليت سيليكت ستاجير هادو دي زيكزامبل ديجا شفناهم ما عندناش نعاودو نشوفوا دابا لابليكاسيون ديال كيفاش نتعاملوا مع ابلي تومبليت l'élément XSL appelé template est utilisé dans la balise XSL template, ce qui permet d'appliquer la règle de transformation contenue dans la balise template. L'élément XSL appelé template sert pour appliquer un modèle de l'élément en cours ou de nos enfants à l'élément actuel. Si nous ajoutons un attribut select pour l'élément XSL appelé template, il traitera uniquement l'élément enfant qui correspond à la valeur de l'attribut. Nous pouvons utiliser l'attribut select pour spécifier l'ordre dans lequel les enfants seront traités. Donc, je ne fais pas كودي الا مشينا استعملنا هاد لو ريزيرفي اكس اس ال ابلاي تومبليت وبلا ما استعملنا لاتريبي سيليكت اش كيدير لو بروسيس اكس اس ال تي كيباركوري كاع لينو كاملين وكيدير لك لا كونكاتيناسيون ديال تو سكي تكستوير كاع داك لو تكست اللي عندك في لاغ دوم ديالك كيدير لهم اون كونكاتيناسيون دونك هنا غيباركوري كاع لينو كاملين انت الا بغيتي شي نوع سبيسيفيك محدود راه سي اون اوبليغاسيون خصك دير اكس اس ال ابلاي تومبليت ودير سيليكت وتعطيه لو نون ديال داك لو نون اللي بغيتي دير عليه لا سيليكت هادشي هذا هو الفرق دونك بارفوا غتلقاو اكس اس ال دو بوين ابلاي تومبليت وغديروا سلاش سوبيريور سيدير بحال كتقول للبروسيسور اسيدي نافيغي ليا في لاغ كامله لقيتي شي ريغل كاينه تريتيها ما لقيتيش ابليكي لا ريباردي وغيدور علينا كاملين وهادي بحال كضرب ليه تمام خص يدور على اللاغ كامله كنتي عارف كدير كدير له اكس اس ال ابلاي تومبليت كدير سيليكت وكتمشي كتحدد له بحال روبير كتقول له سير سيليكسيوني ليا هذا لو نو هذا هو اللي بغيت هذاك لو نو هو اللي غيدير عليه التريت هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد ابليكي تومبليت غنشوفوا لي نمشيو لهنايا عقلوا دابا ابلاي تومبليت جو كليك دو فوت هذا عندنا ان اكزومبل ابلاي تومبليت نرجعوا الاكسجين باقي شي اكزومبل لا هو سي ابلاي تومبليت غنقلبوا على ابلاي تومبليت ها هي ابلاي تومبليت شوفوا معايا شنو كاين ابلاي تومبليت غنمشيو هنايا نهي طن ابلاي تومبليت حنا شنو درنا دابا في الاول حتى التالي وغندير لكم خليها دابا نديرو ابلاي تومبليت سبيسيفيك غنحدوا الاكس اس ال فين غيخدم منين قلتي له لابيل هنا حيت هي لا فيرسون 2 حيت نديرو درت لا فيرسون بدا بالاعد لا فيرسون كاينه بمعنى هذه هي اللي خصني نرجع كومونتير نهز هاد سلاش كونترول اكس ونحيد هذه اللي غادا اونطري ندير لها هي لي كوموند شوف معايا شي بقى باش تفهموا مزيان القضيه هذه في الاول شوفوا لا فيرسيون 1 لا فيرسيون 1 دونك هذه ما بقاش دابا نحيدو كنساليو هاي جابيل فوسط البودي درت لابيل فين قلنا هذه هي لا ريغل برينسيبال هي هذه اللي قلنا بحال فونكسيون مين سي اللي ابلونط من لي جون ابلي زعما اي ابل دو نيمبورت كيل تومبليت خصها تكون في وسط من هذا ليسباس اشيري دونك هاد التومبليت ماتش كتسمى سي لا ريغل دو ترانسفورماسيون برينسيبال ملي كنقول برينسيبال زعما يسير كوم بوين دونطري في ليكزيكسيون ديال لو بروسيسور اكس اس منها كيديمار ملي كيبغي يدير لي ترانسفورماسيون كيمشي كيقرا ال اتش تي ام ال كيانتربريت شي ساهل ملي كيجي هاد لا لين هي اللي كتبدا شنو قلنا له
xsl.apply template. ملي قلتي له apply template هو اش كيدير؟ كيمشي لاغاسين، حيت لاغاسين هي حددتي له لاغاسين سيدي غيتسيليكسيوني لو كونتكست ولا عنده واحد هذا كيدخل كيدير بالتالي قلتي له اتش تي ام ال كيمشي كيحط الفورمات الفيشي سورتي كيحط لا ستركتور ديال الفيشي اتش تي ام ال. ولكن اين فوا قلتي له اكس اس ال ابلي تمبليت ضربتي له تماره قلتي له دخل من لاغاسين راه هي هادشي كله كيجي كيمشي يقلب اول حاجه غيلقى السيرفيس كيقول اجي واش الديفلوبور داير ليا شي راجل هما ديفينيسيون دريك مباشره كيدير لابيل كيمشي يقلب هنا لي ديفينيسيون دو لاغي كيقول فوالا اسكي لا اون ديفينيسيون كي كونسيرن كيبدا من نو حيت لاغاسين تبع لاغاسين كتضرب الدوكيمون جلوبال لاغاسين ديال الفيشي اكس ام ال هي السيرفيس كيبدا بالسيرفيس اسكي لا اون ريغل كي فا اتر ابليكي على السيرفيس ما كاينش اش كيدير هنايا كتسمى اون ريغل باغ ديفو اون ريغل باغ ديفو كيدوز لو نو سويفون شنو هو لو نو سويفون هو ليست باسيون لا ليست باسيون هو هادشي كامل كيجي يقلب عاوتاني في لا ديفينيسيون اسكي ليا ماتش ديال شي ليست باسيون نو كيدير عاوتاني كيدوز عاوتاني كيدير لا ريكيسيفيتي هي لا ريكيسيفيتي كيدير نفس الخدمه كيابليكي شنو كون كان شي تكست حيت هو شنو قلت لكم على داك لا ريغل باغ ديفو اش كيوقع لا ريغل باغ ديفو كيدير ليكستراكسيون دو تكست الا كان انا كون كانت عندي شي هنا مثلا ا بي سي دي شي ا بي سي راه يمشي يحطها في الفيشي سورس حيت هذاك ا بي سي سورس ما كاين حنا غير المشكل ديالنا ما عندنا حتى حاجه عندنا غير ليسباس خير داكشي ما هز لينا والو كون كانت عندنا عاوتاني كذلك شي اكس اي هنا راه اين فوا ما لقى حتى شي ريغل هنا غيمشي يهز هاد اكس يمشي يغوكوبيها في الفيشي سورس ما لقى حتى شي تكست اذا شنو سالا هذه راه كيسيفيت كيبدا بلا غاسي كيدوز السيرفيس كيقلب على لا ريغل دو فاسون ريكيسيف ملي ما كيلقى حتى شي ريغل كي ابليكي لا ريغل باغ ديفو لا ريغل باغ ديفو اش كتقول لك سي ليا دو تكست je le concate il n'y a pas de texte اش كيدير عاوتاني كيدير لا ريكيسيفيتي ابيك لا ريغل سويفون بور لو نو سويفون لو نو سويفون هو هذا نفس الهضره اللي قلتي على السيرفيس عاود هذا كيمشي يقلب اسكي لا انديفينيسيون كاينه الا كاينه كي ابليكا ما كايناش اش كيدير كي ابليكي لا ريغل كيمشي كيقلب حدا ليست باسون اسكي شي تكست كاين ما كاينش اش كيدير كيمشي كيشوف لي نوفيس هو الباسيون حيت عندي جوج عندي هذا كيتسمى هذا هما لي نوفيس كيمشي كيتبوانت عليهم غير هو كيريسبكتي كيبدا بالان هو الاول عادي يدوز للدو كيمشي للان ملي كيمشي للان كيقلب باسيون اسكو باسيون كاينه نو ما طلبتيش باسيون اش كيدير كي ابليك لا غير واش كاين شي تكست ما كاين والو دونك كيدوز للدوزيام حتى هو ما كاين حتى شي ديفينيسيون ما كايناش كيجي كي ابليكي بار ديفو با دو تكست اش كيدير الريكيرسيفيتي كيدوز عاوتاني لو سيفون شنو هو لو سيفون ديال الان هو الباثولوجي هو هذا اسكي شي ريغل نو اش كيدير في الباثولوجي شنو غيوقع ما عندك راه ما كايناش لا ديفينيسيون على الباثولوجي نو كاين نو تكست شنو سميتو فراكتور غيحطها في لا سورتي راه ما كايناش انا باش تعرف راه غتحط غير انت شنو قلتي له حيت ملي قلتي له هكا شنو قلتي له تومبليت ماتش قلتي له ابليكي لا غير على لو نو سيدير ملي غيدخل ليدونتيتي قلتي له ابليكي على لو نو على هو اش غيدير غيهز لو نو ديال ايرفي وتكتبتي له فوزيت غيخدم البوش فوزيت وغيدير لك فوزيت كوا ايرفي ça marche شوفوا معايا شي كونترول اس اون اكزيكيوت هادشي شوفوا معايا شي هي راه هو عطالك انا غير هنا كتبان حيت هو كيدير لا كونكاتيناسيون حيت هادشي بعيد راه غتقبط لتحت غتلقى تحت من الفاكتور غتلقى هيرفي غتلقى لتحت فوزيت هيرفي شوف معايا انا نمشيو للفيشي سورتي حسب حيت كيدير لا كون جاكتواليز هي فراكتور منين جات هاد الفراكتور هو داك لو تكست راه ما كاينه حتى شي ريكل على فراكتور وعاد قالك فوزيت هيرفي رجع للفيشي باش تفهموا مزيان شي هاد فراكتور راه منين مشيت هنايا راه ما كايناش لا ريكل كي كوريسبوند هاد حيت فين كاينه فراكتور سي لو تكست ديال ليليمون باثولوجي واش كاينه شي ريغل ابليكي با نو راه ابليكا لا ريغل بار ديفو على هاد ليليمون دونك شنو دار لقى لو تكست هو افيشي في الفيشي سورسي فراكتور صح مارش اما هادي با بروبليم منين مشى ليدونتيتي ليليمون ايدونتيتي ما كاينش في لا ريغل منين ما لقاش قلب على لو تكست ما كاين حتى شي تكست اش كيدير الريكيرسيفيتي كيدوز لو نوفيس كيقول له فوالا لا نو ومنين مشى لو قبل ما يدير لا بار ديفو حتى كيمشي يقلب اسكي لا اون ريغل كي كوريسبوند ليليمون منين مشى لقى لا ريغل ماتش نو اذا هذا غي ابليكي عليه هادشي لا ريغل دو ترانسفورم بمعنى خصو يكري واحد الباراغراف في الفيشي سورتي ويكتب فوزيت باش يابليكي الميكانيزم بوش ويدير ليكستراسيون من الفيشي اكس ام ال هاد بوين شكي يعني لو نو كورون ديال لو نو سيتادير لا فالور ديال هاد الدونو هي هيرفي دونك يكتب له فوزيت دو بوين هيرفي دونك ما تنساوش غي افيشي فاكتور وغي كونكوتينيها مع فوزيت حيت باراغراف درنا ملي درنا باراغراف راه كاين غوتو الاني شي شفنا في لاش تاعي غتخرج ليا فوزيت دو بوين هيرفي هو لو نون ديال هادشي اللي خرج لنا في الفيشي الفراكتور
هذه خرجت هذه سي une valeur qui est affichée dans le fichier de sortie en utilisant la définition de la règle de transformation اللي هي par défaut. Par contre هاد هيرفيل هاد فوزيت هيرفيل هنا appliquina la règle de transformation qui est définie dans le fichier XSL. وكنتمنى تكونوا فهمتوا المسائل حيت هاد لابارتي مهمه بزاف ديال لا ريكيرسيفيتي ديال كيفاش كيدير لو تريتمون لو بروسيسور اكس اس تي بور لا ستركتور ولا لو مو ريزيرفي ابلاي تومبليت راه ملي ما كيكونش عندها سيليكت راه كيبقى يدوز على لينو كاملين وكيبدا يدير هذه القضيه الا لقى شي ريغل كاينه ديال شي نوم مديفينيا كي ابليكي لا ريغل دو ترانسفورماسيون ما لقى حتى شي ريغل كيمشي ابليكي لا ريغل باغ ديفو ولا ريغل باغ ديفو اش كتقول لك الا كاين شي تكست حدا داك ليليمون راه كيمشي كيهزو كيدير الكوبي كولو كيحطو في الفيشي سورس والفيشي سورس بالنسبه لينا هو الفيشي اتش تي هادشي اللي كاين في هادشي اون باس ندير لا سويت شنو دار في لا سويت هنايا دونك حتى هنا كاين شي حاجه هو كاين انا دونك سويت هنا راه هاد التومبليت فوزيت كنظن هادشي راه هو اللي هضرنا عليه سينو فيرسيون 2 غنشوفوا لا فيرسيون 2 هي ديال لا فيرسيون 2 دونك لا فيرسيون 2 شوفوا معايا لا فيرسيون 2 دابا خدمنا هادي دونك نديرو كومونتير على هادي كونترول اكس ونحطو هادي كومونتير وغنديرو هادي كومونتير ندوزو دابا نشوفوا لا فيرسيون 2 كونترول اكس دابا فهمتوا هاد القضيه ديال اكس كونترول ملي تكون عندكم ابلاي تومبليت كيولي عندكم لو تريتمون كيولي فيه لا ريكورسيفيتي وكيسبق la recherche est-ce qu'il y a une définition de la règle. S'il y a une définition, il a qui applique la règle, il y a définir le fichier XSL. Sinon, qui applique la règle par défaut. La règle par défaut, je ne veux pas, il y a qui tout ce qui tout contenu dès qui applique la règle par défaut, qui est-ce qu'il est possible du texte. Il y a qu'un texte qui recopie le fichier de source. D'abord, je vous mets le deuxième cas. هذه الا كانت ابلاي تومبليت دو فاسون انونيم كتعيط كتقول له تسارع الله الدوم كامله دابا غنمشيو للسبيسيفيك بمعنى ندوزو لا ريغل فيرسيون نيميرو 2 غنجي نديرو هنايا كومونتير بوحده باش ما ندوخوش هذه سي اون فيرسيون نديرو لابيل كيفاش كيوقع كونترول اكس ونمشيوها في الكومونتير دونك شوفوا لا ديفيرونس ملي كنديرو سيليكت دونك هنايا لو بروسيسور اكس اس ال تي ما كضرليش تماما كتقول له وسير تسارع الله نو كتمشي بحال شي بوينتر كتقول له سو ابليكي لا ريغل غتمشي تقلب ليا انا حيت انا ليكسباش كيدير راه غيعطينا الريزلت ديال هذه ايدونتيتي نو دونك ايدونتيتي نو دونك لو كونتكست ديالي هو ايدونتيتي هادشي اللي عندي في شي اكسامل دونك عندك ما يبقاش نتسارع من لاغاسي لو كونتكست اللي ولا ايدونتيتي ولا نو هذا ليسباس هو اللي غيدير على ريشيرش وغيشوف انت اون فوا قلتي له سيليكت نو راه سي اون اوبليغاسيون ملي قلتي سيليكت راه سي ان ابل وخصك تجي مور ملي تسالي البروغرام برينسيبال لا ريغل دو ترانسفورماسيون برينسيبال وكتب ديفينيسيون دو لا ريغل درتي سيليكت واجي دير لها ماتش غير هنا كدير لابيل حيت سي ان ابل ومور ديفينيسيون غير كدير هنايا تومبليت ماتش سي اون ديفينيسيون وهذا لو نو ديال الريزلت هو اللي كتحطو وكتحط شنو بغيتي في فيشي تصوص بغيت باراغراف وزيد وغتافيشي لك بحال قبيله فوزيت هربي غير هنا واش غتافيشي لك هذه فراكتير ما غتافيشاش فراكتير حيت لا دابا هنايا مشينا نيشان قلنا له خويا غتمشي نيشان الباسيون لو كونتكست اللي اذا داك فراكتير في هاد لوكا هادي ما غتافيشاش صافاش هادشي اللي كاين كونترول اس دونك حتى هذا خصنا نسوفغاردي حتى هو كونترول اس ونديرو ليكزيكسيون وغنمشيو نشوفو الفيشي السورسي ديالنا اوب فوزيت ارفي الفراكتير كنظن راه بالنسبه لي زيتي تكونوا الا فهمتوا ما طلعوش مشاكل هذه لا سويت كنظن بقات هذه اكزامبل دابليكاسيون دونك هنا غنحاولوا نشوفوا اكزرسيس انا شازو ديال الكور وغنديروا فيه شويه سي اس اس انا درت اكزامبل دابليكاسيون اكس اس تي افيك لو سي اس كيفاش نابورتيو الفيشي اكس اس ال لو فيشي سي اس اس دون لو فيشي اتش تي ام ال دو سورس دونك ديريكتومون هنا غنمشي للاكسبات غنمشيو نقلبوا لو ديرني كنظن هو هذا دونك خص يكون هذا لو كور سيليكسيون هذه avec le fichier core XSL. On va changer le fichier XML. Ou là, un autre fichier. On appelle l'exemple. Je vais faire matching, close. Je vais targeter. أول حاجة بغينا نستعملو حتى السي اس اس إذا غيكون عندي هو كور سي اس اس كيفاش غنابورتي السي اس اس أنا لو فيشي السورسي ديالي أنا درت له اوتبوت درنا داك ميثود اتش تي ام ال لو فيشي اتش تي ام ال ديالي ها الفورمات ديالو وفي الهيد راه كيما عقلتو في الاتش تي ام ال كنديرو لو تيتر دابا حتى لو تيتر شتي لو تيتر
درت ابليكيت عليه البول سيدير لا فالور دو تيتر ديال الباج ويب غندير ليكستراسيون من الفيشي اكس ام ال. شنو درت اكس ام فاليو اوف سيليكت كور تيتر. اين هو كور تيتر؟ ها كور ها تيتر ها لو كور ها لو نو كورو ولو تيتر هي كور اكس ام ال. سيدير غتخرج ليا في لا باغ دو تيتر ديال لا باج ويب غتخرج ليا كور اكس ام ال. صحيت. من بعد دوزيام لين درت لين ريلاسيون ستيل شيت كان جو ديكلار ان الفيشي اش تي ام ال بلا درت لا كوريسبوندونس مع الفيشي سي اس اس هاش ريف كور بوان سي اس اس. دخل في البودي درت هاش كذلك غناخذوا لو تيتر ديال هاش ان حتى هو غناخذوه حتى هنا غتخرج لنا لو كور اكس ام ال ويعطيها غيابليكي على هاش ان. غنديروا ابيل دي ريغل درنا لي ريغل ولكن سيليكتيف سيليكسيون. دونك اون فوا تشوفوا سيليكت عرفوا عندي سيليكت دو فوا غيكون عندي دو ديفينيسيون دو ديفينيسيون هذا على حساب درنا اوتور ديسكريبسيون. شنو درنا هنا خصنا نزيدو الديسكريبسيون ماشي مشكل افي ديفينيسيون دي ريغل. دونك درنا هنايا ابلاي تومبليت كور اوتور ها هي وغندير هنايا عاوتاني هز هادشي كامل وغير غنشونجي كونترول سي سي ابليكي بجوج حتى الديسكريبسيون حتى هي كونترول. دونك ديفينيسيون دو لا ريغل هادي سي je définis de la quelle règle de la règle concernant quel nœud ديما كتب هنايا لو نو لي هنا في الاول كنهضر على لوتور كونترول سي غنابليكي لا ترانسفورماسيون على هاد لو نو كونترول في وهنايا دو كيل ريغل ديفينيسيون دو لا ريغل اللي غتابليكي على كاين نو ديسكريبسيون. شنو بغينا دونك هنا الديسكريبسيون غنديرو غير باراغراف ونحطو غير فاليو ونديرو غير ديسكريبسيون. هنايا سي اوتور وهنا سي كونترول سي وهنا غتكون عندنا كونترول في سي ديسكريبسيون ونقولو بار مي باراغراف وغنديرو غير بوان سيليكت بوان. هادشي اللي كاين. شوفوا واش في الفيشي اش تي ام ال ندير هنايا لا دوزيام ريغل تومبليت ديسكريبسيون فاليو اس بوان داكشي اللي كاين باراغراف خداها غير باراغراف هي اللي كاين مزيان. دونك عندي دو سيليكت عندي دو ديفينيسيون الاولى كدير ماتش هنا ندير دو سيليكت هادشي اللي كاين والفيشي سي اس اس كونترول اس انا كونترول اس جيكزيكوت لو بروغرام مزيان وعطانا. لاحظوا معايا الفيشي سي اس شنو درت انا الفيشي سي اس كتعرفوا درت غير البوتي لاريير بلون اي اون جون هاش ان الهاش ان درت له كولور بلو والباراغراف عطيتها الكولور ليم والبوردر هذا غير السي اس اس راه كتعرفوا ديروا هادشي. دونك نابليكيو على الفيشي تسورجي ونابليكيو على السي اس اس. دونك شنو درنا هنايا الريزلتا ديالنا راه فيها لاحظتوا هاد ليكزيسيس فيه نجمعوا لي ميكانيزم كاملين كاين البول والبوش اون نافيغيت كاملين كاين. دونك لاحظتوا معايا هاد ليكزيسيس فيه ملي بدينا من الاول كنا هاش ان. دونك شنو استعملنا هنا البول وهنا شنو استعملنا النافيغيشن هذا هو الميكانيزم نافيغيشن. فلا ديفينيسيون شنو درت ملي درت لا ديفينيسيون دو اوتور هاد بار دو بوين هادي راه سي بول بوش باردون هادو هي بول وهادي سي بوش ملي كيكون غير او كوبي ما كنستعملش فيشي اكس ام ال. هاد بار دو بوين غتافيشا تيل كي وهنايا هادي هي بوش بول باردون. حنا دوخاتني انا هاد بوش وبول كيتشابهوا. المهم وحده كتستعمل الفيشي اكس ام ال والاخرى ما كتستعملش فيشي اكس ام ال. وهنا ملي كتشوفوا التمبليت عرفوا هنايا راه كنابليكيو النافيغيشن. هذا هو لي ميكانيزم ثلاثه في هذا الفيشي. دونك جو ريكابيتيل. دونك هنايا ملي كنديروا فاليو اوف كيعطيني الريزلتا ليكستراكسيون من الفيشي اكس ام ال. هادي ملي كنستعملوا الاخرى كنديروا كوبي ديريكتومون في فيشي سورتي ولي تمبليت جو دوا ابلي انا درت دو زابلي بحال كنعيط دو فونكسيون. لا بريمير فونكسيون دوزيام جابيل فونكسيون كنمشي نديفينيها جابيل غير انا ما كنقولش فونكسيون كنقول اون ريغل دو ترانسبورت اختلاف غير المصطلحات كنمشي نديفيني نفس الطريقه بحال انا كتخدم بروغراماسيون سي كونترول سي اون اكزيكيت ونمشي نشوفوا اسيدي الفيشي ديالنا تصورتي. خصنا نبريسيزيو الفيشي تصورتي. الفيشي تصورتي شنو سميتو حتى هو السيرفيس فوزيت هيرفي عطانا هنايا فوزيت هيرفي ياك فيشي سميت لا ما سميتوش سيرفيس. حنا ولينا خصنا نشونجيو كلشي هادشي جو فير كلوز. دونك هنايا جو دوا سيليكسيوني cours.xsl دونك cours.xml cours.xml والفيشي XML خصنا نقلبوا على الكور
cours.xsl. Le fichier de sortie, c'est cours.html. cours.html. المسائل هادو ما تنساوش. une fois كنساليهم هذا مسوفغاردي ياك دابا باش خدام هاني كور اكس ام ال مسوفغاردي وخدام هنا في كور اكس اس ال مسوفغاردي ولا سورتي عندي كور بون اتش تي ام ال. دابا غندير ليكزيكسيون مزيان. ها هو عطاني هنا شو الفيشي السورتي ديالي. ها هو لو تيتر فين هو التايتل. قلبت على التايتل. ها هو التايتل هنا حزو هادي شي شويه هنا. ها التايتل ديالي لو تيتر في لا باغ دو تيتر ديال لاباج ويب كور. ها هي التايتل كور اكس ام ال وغتلقاو هاش ان نعطيها الكور اكس ام ال وغيدير ليا بار بولار هاد ان بي سبيس لي زونتيتي بريديفيني. دونك هادي هي ليسباس باش خرج لي بويا اسباس بولار. هذا غير سميتو لو نون ديالو. هنا درت لو نون برينو بحال خصني نشونجي هنايا بول خرجت لي بولار بولار. اذا هنايا راه عندي فاليو نون هنا البرينو ندير البرينو كونترول اس ونعاودو ليكزيكيتي. انت لاحظ معايا دابا نون غيكون هنا بار بولار فيه وعطاني باراغراف سكور ابور دي كونسيبت دو باز ميز اون نوف. هاد نوف غادي غير دياز 1 دياز 339.، هاد الكاركتير او او عنده واحد لونتيتي بريديفيني تقلبوا عليها في الويب هي دياز 1 دياز 339.، باش نشوفوا سيدي فيشي تصورتي ديالنا مع الابليكيو عليه سي اس اس يخرج كولر. دونك شنو هو الفيشي؟ دونك مابقاش عندنا الفيشي دابا خصنا نسدوه. نمشيو نحلوا الفيشي كور سي كور بون اتش تي. Ça marche, hein, le fichier de notre sortie. Core XML, on applique les CSS par Polar Philippe, sous cours aborde les concepts de base mis en œuvre dans XML. Ça marche. On va checker qu'il fait le cours. Donc, باش نزيدو نهضموا هادشي مزيان هو اننا فاش بريباري ان شاء الله لا سيري انا نحط لكم في الديسكريبسيون لا سيري كونسيرنون لونغاج اكس ال سي. ان شاء الله نتلاقاو في الفيديو الجاي. الى ذاك الحين يا اوفا.